بسم الله الرحمن الرحيم. قلت هذه القصيدة بمناسبة زواج عبد الله بن تركي بن محمد بن شخير، لكن مع الأسف ما صار بو قصيدة الليلة ولا ألقيته، حبيت إني أرسلها عبر الواتساب. بسم الله الرحمن الرحيم. أقول بديت بالمعبود من شي مزونه، الواحدة اللي لها عبادها تصلي. بديت بالمعبود من شي مزونه، الواحدة اللي لها عبادها تصلي. اللي أمر خلقه بعد يعبدونه، من طلبة المولى بعد ما نملي. من بعدها يا تركي مالك مهونة، يا ابن الأمير اللي بربعه يهلي. من بعدها يا تركي مالك مهونة، يا ابن الأمير اللي بربعه يهلي. اللي ضاقت عليهم يجونه محمد شخير اللي علومه تسلي. اللي ضاقت عليهم يجونه محمد شخير اللي علومه تسلي. وقال ابشروا مني بلي تبونه، انتم لنا وهلا بكم في محلي. بعلم الطناخة كلهم يذكرونه، وبالطيب والنخوة خذابه سجلي. وبن طوالة كلهم يمدحونه، علم الزمن من فوق تل مظلي. وبن طوالة كلهم يمدحونه، علمه زمه من فوق تل مظلي. وابو هشام يدسم شوارب اللي يجونه، ومن الكرم والطيب بعد ما يملي. وسلام مني له يلي تجونه، رجل الكرامة دوب وهو مسفهلي. امدح جنابه امدح جنابه والعرب يمدحونه، ومدح العرب بالطيب رجم مطلي. وتركي على ابوه مثله لونه، وتركي على ابوه مثله لونه. صقر على رجم طويل متعلي، والجارية جاهم بعد يكرمونه. يحسب من اهل الدار راعي محلي، من بعدها يزين حفلك ولونه. عساه يتهنى وعسى ما يملي، عساه يستانس وعسى يونسونه. بنت رجال لظلال وظلي، بنت رجال عدوهم يمهنونه ويلحزون لي على الدرب خلي. بنت رجال عدوهم يمهنونه ويلحزون لي على الدرب خلي. ونقول العبد الله قرت عيونه، ويوفقك رب علينا يطلي. تجاه رب كلكم تعرفونه، رب خلقنا فوقنا ومتعلي. وصلاة ربي على نبي تبونه، في طاعة المعبود اسجد وصلي. في طاعة المعبود اسجد وصلي. الشاعر طريخ مغازي الجنيدي.